السلام عليكم ورحمة الله. الهستامين والأنتي هستامين. أول حاجة ده شكل الهستامين الطبيعي في الجسم. لازم تبقي عارفة إن الحلقة فيها 2 إن. لازم تبقي تفرقي كويس بين شكل الحلقة التيرشري أمين اللي كانت موجودة في اللوكال أنستيك اللي كانت فيها أمين واحدة وتيرشري أمين أليفاتيك، لكن هنا فيها دبل بوند. وفيها هنا عند الألفا في أمينو تانية. الهستامين ده موجود بشكل طبيعي في الجسم، وهو بيبقى ريسبونس للألرجي والهايبر سنسيتيفيتي. تقريبا موجود في الأول ماميليان تيشوز. بيشتغل على الكارديو فاسكولار وعلى النون فاسكولار سموث ماسل واكزوكراين في الدايجستيف سيستم جوه الاستومك، وعلى الادرينال مضلة كمان. وزي ما قلت لك هو ميديشن للألرجي والهايبر سنسيتيفيتي، بيعمل gastric acid secretion. الهستامين في أكايرال مولكيول، هو أكايرال مولكيول. هنتكلم عن البيزك properties، وهنتكلم عن إن هو 97% in the form of monocationic conjugate. بيبقى monocationic في positive charge واحدة بس. ده البايوسينثيس بتاعه. الهستامين بيتكون من المركب ده، والهستidine دي كاربوكسيليز، واروماتيك امينو اسيد دي كاربوكسيليز بيديني الهستامين. يبقى الهستامين بريكورسر او اسمه هستidine، بيكون لي الهستامين اوكي بالانزيم اللي هو اسمه دي كاربوكسيليز، وبيديني معاه مركب تاني اسمه بايرودكسول فوسفيت. نفس السلايد بتتعاد. طيب biosynthesis. Histamine is synthesized in cytoplasmic granule of its storage cell, mast cell and basophil. يبقى الخلايا اللي بتكون الهستامين هي الخلايا اللي بتعمل له storage أو الماست سيل والبازوفيل. طبعا دول زي ما انت عارفة دول white cells are responsible for the immune system. It's formed naturally occurring amino acid من histidine via the catalase of pyridoxal phosphate dependent enzyme histidine decarboxylase واروماتيك decarboxylase. عايزاكي بس تعرفي هنا اسم الانزيم اسمه pyridoxal phosphate وهستidine decarboxylase، والبريكورسر بتاعه اسمه histidine. يبقى الهستامين بيتكون من histidine من خلال 2 enzyme pyridoxal بايريدوكسول فوسفات انزيم، هستidine كاربوكسيليز واروماتيك ديكاربوكسيليز. inhibitors of histidine decarboxylase. لو انا عايزه اوقف تكوين الهستامين، بوقف الانزيم المسؤول عن تكوينه زي الالفا فلورو ميثايل هستidine وسيرتين فلافينويدز. هنا ده الهستامين وده الداي امايد اوكسيديز. شوفوا بيعمل هنا فيه ايه، بيغير شكله الحته دي. وهنا الهستامين دي ان ميثايل ترانسفيريز بينقل عليه مجموعه ميثايل هنا اوكي. ونرجع بالدي امين دي كاربوكسيليز هيكون لي الان ميثايل ايميدازول اسيتيك اسيد والايميدازول اسيتيك اسيد رايبوسايد. يبقى ده mainly الميتابوليزم اوف هيستامين. انا ده عندي الهستامين ودي الميتابوليزم بتاعته. مهم جدا تعرفي ان الهستامين ان ميثايل ترانسفيريز بينقل مجموعة ميثايل. مهم تعرفي ان الداي امين اوكسيديز عشان هو اوكسيديز بيعمل اوكسيديشن هنا اوكي. بعدين تاني الاوكسيديز هنا هيعمل اوكسيديشن، و
imidazole acetic acid riboside ده تبقي عارفة شكله. takes by enzymatic inactivation. enzymes that involve in the metabolism are دول histamine N-methyltransferase والdiamine oxidase. Histamine is metabolized as N-methylimidazole acetic acid وimidazole acetic acid riboside both excreted by urine. يبقى دي الميتابولايتس بتاعته تعرفيها، والريبوسايتس دي مهمة. Histamine storage and release. Mast cell and basophil granulocyte protein complex of histamine is stored in secretory granules. يبقى الهستامين موجود بيتخزن في الماست سيل والبازوفيل والبروتين كومبلكس of histamine في الجرانيولوس في السكريتوري جرانيولز. Released by exocytosis in response of impulse immune أو non-immune mediator of hypersensitivity reaction. يبقى هو عايزاكي تعرفي إن هو بيحصل له ريليز بالأكزوسايتوزس. هو بيبقى stored في الماست سيل بازوفيل والسكريتوري جرانيولز وبيحصل له ريليز بالإكزوسايتوزس سواء كان بسبب الإمبلس سواء كانت الإميون أو نون إميون. بالتالي بيعمل hypersensitivity ويعمل initiation ل IgE. الريسبتورز أنا عندي H1 و H2 و H3. H1 جي بروتين ريسبتور دي موجودة على السموث ماسل مسؤولة عن الكونتراكشن وإنكريز الفاسكولار permeability، تعمل برورايتس وبتعمل مسؤولة عن البروستاجلاندين جنريشن وديكريز الارتريوفنتريكولار كوندكشن تايم والتاكيكارديا وبتعمل فيجال ريفلكشن. والسكند ماسنجر انستول فوسفات وأداي أسايل جليسرول دول يعني ما اعتقدش السكند ماسنجر دي حته مهمه هنا. لذلك بس تعرفي ان ال H1 موجود على السموث ماسل ويبقى مسؤول عن البروستاجلاندين جنريشن وبيعمل اتريو ventricular conduction time بيعمل لها ديلاي. الهستامين H2 ريسبتور وده اسيد سكريشن في البرايتال سيل في الجاستريك ميكوزا ومسؤول عن السكريشن أو mediation للسكريشن of gastric acid. G protein coupled بالريسبتور activate the adenylate cyclase. الأدينيليت cyclase AMP ده بيبقى مسؤول عن secretion of HCl. تعرف إن ال H2 ريسبتور موجود في البرايتال سيل، مهمة أوي الكلمة دي، وميديشن للجاستريك أسيد سكريشن. بيعمل اكتيفيشن لل AMP cyclic AMP. الهستامين 3 وده modulate histamine synthesis and release and CNS. يبقى ال H3 في ال CNS وده في ال peripheral tissue. بس بقى العكس ال H3 على الجاستريك ميكوزا بيعمل negative control of acid secretion وعلى الميوكارديوم بيعمل sympathetic activity. الميوكارديوم بيعمل sympathetic activity. H4 histamine H4 receptor is widely expressed in the cell of the immune origin and has been shown to play a role in a variety of inflammatory processes by histamine including cancer.
يبقى الهستامين ال H4 قلنا من ده مسؤول على الاميون، بيبقى موجود في الخلايا اللي ليها immune origin، وده المسؤول عن الانفلاماتوري بروسيس وكمان including cancer. هنا ده الجدول بيشرح لي كل واحدة موجودة فين. H1 في الجي اي تي والبرين والسي اف اس والليمفوسايتس، واهم حاجة اللي هي cardiovascular system. ال H2 في البارايتال سيل، H3 في السي ان اس والجاستريك ميكوزا، ال H4 في السبلين والثالمس والتي سيل والايزينوفيل. ليه؟ لأن دول هما الاميون سيستم. termination of histamine action. ازاي بعد ما الخلية بتفرز الهستامين بتعمل له uptake؟ بيحصل لها cellular uptake، ان الهستامين بيحصل له metabolization او desensitization of the cell، بيحصل receptor modification، او ان الميتابوليزم بعد ما فرزنا الهستامين تكسره، يبقى يا الخلية بترجع تمتصه تاني او بتغير شكل الريسبتور او الخلية بتكسره. وبالانزيمين اللي احنا شفناهم من شوية الخلية بتكسره ازاي؟ بالهستامين ان ميثايل ترانسفيريز او بالداي امين اوكسيديز. التو انزيمز دول مهمين جدا. وطبعا الداي امين اوكسيديز بيديني اميدازول اسيتيك اسيد مهمة. الفانكشن اوف histamine in relation to pharmacotherapy. Physiological and pathological function: chemical mediator for hypersensitivity, regulation of gastric acid secretion, neurotransmitter in CNS. Histamine H1 receptor antagonist أو antihistaminic agent. The H1 antagonist were the first generation. دي مهمة جدا. ليه؟ ال first generation of antihistamine بيستخدم إن هو بيعمل sedation، بينوم، ومن غير ما يكون ليه addiction side effect، فبالتالي widely used as sedative agent. mechanism of action: competition for a receptor, the block of histamine release. بيعمل block للhistamine release. No block of antibody production or antigen-antibody interaction. structure activity relationship: أنا عندي هنا CH2 وفي N، وعندي 2 R، وفي الأذر سايد 2 أرايل جروب، سواء فينايل أو هيتيرو أرايل. symptomatic treatment of allergic rhinitis. يبقى ال H1 بيستخدم برضو للsymptomatic treatment of allergic rhinitis زي ايه؟ السنيزنج والرينوريا والHCI والنوز and throat, chronic idiopathic urticaria and other allergy. Parkinson-like syndrome وsleeping aids. الحتة دي مهمة، إن هو مين اللي بيستخدم للألرجي، بس كمان بيستخدم للسليبنج ايد لأن هو sedative agent. زي الأمثلة عندي مين؟ الأمينو ألكايل إيثر، الإيثانولامينز، الإيثايلدينامينز، البيبرازين، البروبايلامينز والفينوسايازينز والدايبنزو أسايل هيبتينز. الإيثانولامينز usually are simple in dimethyl ethanolamine derivative. يبقى dimethyl ethanolamine derivative. الاس انانشومر بتاعتها هي اللي ليها هاي اكتيفيتي، الحته دي مهمه. الاس انانشومر هي اللي هايلي اكتيف. ده داي ارايل تيرشري امينو الكايل ايثر ستراكشر، ده الفارماكوفور بتاعه ان هو عنده تيرشري امينو الكايل وعليها داي ارايل، دي نفس اللي احنا شرحناها من شويه. فينا بالاسم ده داي ارايل عليها تيرشري امين، وممكن يكون فيها مجموعة أكسجين هنا. داي أرايل تيرشري أمينو ألكايل إيثر، عشان هي إيثر عشان فيها أكسجين.
for muscarinic receptor anticholinergic activity block of exocrine secretion، يبقى بتوقف السكريشن بتاع الهستامين عن طريق ان هي بتعمل بلوكينج للاكسوكراين سكريشن. ده الدايفينويل هيدرامين. هنا في اهو مجموعة الأو، مجموعة الN عندها 2 ميثايل جروب، وهنا فيها داي أرايل. anti dies kinetics, anti-emetic, anti-tussive and sedative properties in addition to antihistamine action. يبقى ليها effects أكتر من antihistamine. لو جالك سؤال في الحتة دي هيجيلك سؤال في الستراكشر بتاعها، تعرفي إن ال N هنا مرتبطة باتنين ميثايل جروب وعندها 2 أرايل، وهنا مجموعة إيثر، وده الفارماكوفور بتاعها. الإيثايلين دايامينز، ودي سيمبل برضو نفس الفكرة، إن أنا بس عندي بدل مجموعة الأو عندي مجموعة N، وعندي ال N هنا تيرشري أمين برضو فيها 2 أرايل، فيها 2 الكايل، وفي الأذر سايد عندي 2 أرايل.